نحن اليوم في حفل تكريم ديال السي عمر، صديق واخ عنده une grande carrière في مجال النقل السياحي، في مجال نقل السياح، من خيرة شباب مدينة سلا. أقول شاب رغم أنه متقدم في السن شوية، لأن بالنسبة لي الشباب ماشي في السن، الشباب في الأفكار الجديدة، الشباب في الأفكار الإبداعية. فلطالما هناك مراهقين في عمر 16 أو في عمر 17 عام وتتلقاه شيخ في الفكر ديالو. وشحال من مرة تتلقى شيخ في عمر 80 سنة ولكن تتلقاه في الفكر ديالو تتلقاه الشاب. غتسمح لي السي عمر أقول بأن هذا الحفل التكريم جد متواضع، جد متواضع مقارنة بالمكانة ديال سلا، بالمكانة ديالك عند شباب سلا اللي ديما تتوجه لهم النصائح واللي ديما تتكون بالقرب منهم باش يبتعدوا من الانحرافات وباش انهم يزيدوا للامام في حياتهم. تنقول بان هذا الحفل كان خاصو الصراحة يكون قبل، ولكن كانوا انشغالات وجات هذه الفرصة اليوم باش نصوبوا هذا الحفل جد متواضع. تحية ليك السي عمر، ومازال ان شاء الله حفلات ان شاء الله غيقيموها ناس اخرين كذلك، لان ادريس حقيقة ليس الا نقطة من ماء ومن بحر كبير ديال الشباب ديال سلا. تحية ليك السي عمر اليوم اللي جا في شهر مارس قبل الربيع، وان شاء الله نتمنى ان يكون هذا الربيع ربيع ثقافي وربيع مزدهر في مدينة سلا ان شاء الله. شكرا. اول حاجة كنشكر الاخ ادريس الصديق الحميم، انا ما عرفتش كيفاش نعبر لكم على انني فرحان انني كنتواجد اليوم مع الاخ ديالي ادريس. وشنو نقول لكم، صادفني اليوم كانني كنحس براسي بانني بحال ما عنديش باش نعبر لكم بزاف بزاف. والله الا ادريس الصديق ديالي بزاف كنحبو، تنبغي عليه وتيبغي الخير لكلشي، لجميع الناس، جميع الدراري ديال مدينة سلا. وهذا شرف لي نكون معكم. شرف اكبر، شرف اكبر وتواضع منك. شكرا، شكرا جزيلا.